يسعد مساكن متابعينا الأعزاء وين ما كنتوا عم تتابعونا. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. صحتك بالدنيا هو اللي برنامج اللي عم نستضيف فيه أطباء، وضيفنا بهالحلقة هو الدكتور عبد الرحيم أحمد، أخصائي بأمراض الأطفال والرضع وحديثي الولادة. ومثل ما ذكرنا ببداية الحلقة أنه راح تكون موضوعنا هو الإنتان الفيروسي، أو أحيانا تكون في جائحات فيروسية بتصيب الناس أو البشر أو الأطفال بالأخص، لأنه هو طبيبنا مختص بأمراض الأطفال. نحن وأنتو رح نرحب بالدكتور. يسعد مساك دكتور. مساء الخير، أهلا وسهلا فيكم. أهلا وسهلا فيكم مرة تانية دكتور عبد الرحيم. بداية رح أذكر المستمعين للي حابب ينضم لنا أو حدا عنده أي سؤال 429-101 هو رقمنا الأرضي. أيضا عبر الواتساب فيكم عبر رسالة فيكم تكتبوا سؤالكم، وإن شاء الله رح نخصص الوقت الأخير من الحلقة للإجابة عن السؤال. أيضا عبر البث المباشر للي برات البلد فينه يسأل أي سؤال طبعا عبر الكومنت عبر البث المباشر. موضوعنا هو الإنتان الفيروسي، وهل هالة الخوف اللي عم تتشكل دائما عند ذوي المرضى، عند الأطفال بالأخص، باعتبار نحن موضوعنا هو بيختص بمجال الأطفال. يعني شو هو الفيروس دكتور إذا شرحنا للمستمعين؟ يسعد مساكم مرة ثانية. هلا معروف انه نحن الامراض اللي بتصيب الانسان بشكل عام تقسم الى مجموعة اقسام. في عنا امراض فيروسية، في عنا امراض جرثومية، في عنا امراض طفيلية. فمن ضمن الامراض اللي يمكن تصيب الاطفال والانسان بشكل عام هي الامراض الفيروسية. الفيروسات هي عبارة عن جزيئات حية صغيرة جدا جدا، حتى يقدر حجمها ب1 ل100 مليون من الأونصة. هالجزيئات الحية بتتركب من جزئين بسيطين عبارة عن حمض النووي، هو عبارة عن الدي ان اي او الار ان اي، وبيحيط فيه غلاف بروتيني بيساعده على التكاثر. الفيروس معروف عنه انه هو عبارة عن اكثر طفيلي هش في العالم، ما بيستطيع انه مثلا يعيش لحاله اكثر من 2 ل3، وبالتالي فهو بحاجة الى مضيف. هالمضيف بيفوت له هالفيروس هذا، وبيبدأ يوجه الجزيء البروتيني الموجود في المضيف بأنه ينسخ ويطبع أعداد كبيرة من هالفيروس. وبالتالي يمكن الفيروس اللي يمكن مثلا هلا أحيانا لما الإنسان بيعطس عطسة واحدة، هالعطسة هاي يمكن بتعبي بكل سنتي مليون أو مليار فيروس أحيانا. فأنت بدك تتخيل قديش التكاثر عنده سهل وكبير. فإذا الفيروسات كائنات حية صغيرة بتتركب من حمض النووي مع غلاف بروتيني، بتهاجم المضيف لأنه ما بتستطيع أنه تعيش خارج المضيف أبدا أبدا. تكاثرها بيكون عن طريق مضاعفة الحمض النووي لها، بحيث أنه تبرمج النظام الحيوي للمضيف أنه هو ينسخ الحمض النووي تبعه، وبالتالي بيتكاثر بأعداد كبيرة جدا جدا ضمن المضيف. تمام. المضيفات اللي يمكن تضيف الفيروسات بشكل عام هن مضيفين أساسيين. المضيف الإنساني، وبغالبا بيكون الأمراض اللي بتستضيفها أو بيكون المضيف الأولي للفيروس هو الإنسان، بتكون أمراضها مو كثير أمراض خطيرة، وإنما هي عبارة عن أمراض أغلبها صرنا متعرفين عليها. نعم. أغلب أمراض الأطفال رح نذكرها لاحقا. مثلا عندنا الحصبة، جدر المي، النكاف، التهاب الكبد الفيروسي، الحلق البسيط، الانتانات المعوية الفيروسية بفيروسات الروتا والفيروسات الغدية اللي بنشوفها بطب أي طبيب أطفال بيشوفها بعيادته صيفا وشتاء. هاي بتعتبر فيروسات نوعا ما الجسم متعرف عليها سابقا، أو الجسم البشري طبعا مو ضروري الجسم اللي بيفوتوا لأول مرة، وبالتالي ما بتشكل جائحات خطيرة. بنقول عبارة عن إنتان فيروسي بيتعالج بطريقة بسيطة بنذكرها لاحقا. أما الفيروسات اللي يمكن تعمل خطر على صحة الإنسان هي اللي بيكون مضيفها الحيواني. مضيف حيواني، وبالتالي يمكن هالفيروس بيطور حاله وينتقل لاحقا إلى الإنسان، وبالتالي بيعمل ساعتها مشكلة كبيرة كبيرة بتواجه العالم. من ضمنها مثلا فيروس الكورونا اللي هلا حاليا منتشر بالصين. وهالفيروس لقوا انه المستضيف تبعه هن الخفافيش والجمال. بفترة من فترات فيروس جنون البقر اللي انتشر كمان كان المضيف له هو عبارة عن الأبقار والحيوانات الأليفة الثانية. في فيروس انتشر بفترة كبيرة بالسعودية والمناطق الثانية كان مستضيفه له الجمال. وبالتالي نحن الفيروسات اللي بيكون المضيف لها هو حيوان بيكون خطره على الإنسان كثير كثير كبير. تماما.
دكتور هلا بهالحالة معناته المواطن هلا اللي عم يسمعنا انه عم يسأل حاله انه والفيروس مانو مثل الجرثوم احيانا كثير تماما، لانه كثير مرات الجرثوم يمكن يضل عندك قاعد اشهر طويله ليلاقي الفرصه اما هل فيروس بمجرد انه ما لقى بيئه حاضنه خلال هلا مثلا كثيرين بيخربطوا هلا مثلا يمكن هلا واحد صديق لك يبعث لك غرض من الصين تماما بتقول هذا جاي من الصين ولي لا تقربوا عليه وكذا تماما. لا الفيروس هذا اذا طلع من الصين ولا يوصل لعندك بده 10 ايام 3 ايام بلا مضيف خلص مات انتهى. الفيروس يعني ما بينتقل الا عن طريق وسط حي مضيف حي بالضبط. يمكن يتقبله وطبعا المضيف الحي بقى كمان يعني اذا تقبل هلا نحن كثير عاملين انه والله كورونا وجنون البقر وهالفيروسات هذول المضيف اللي بيستقبل هالفيروس هو اللي بيعطي المجال لهالفيروس انه هو يسيطر على جهازه المناعي ولا لا. لذلك في عندنا حالات خاصة كما راح نذكرها لاحقا انه هذول المعرضين اللي الفيروس يمكن يعمل عندهم يعني يأذيون يموتوا بنهاية الأمر. أما الإنسان اللي عنده مناعة سوية مناعة طبيعية ما بيصيرلوش. تماما. بظن أنه أكيد في كتير عدد للفيروسات ولكل فيروس يعني في له اسم معين لكن الأكثر الفيروسات اللي عم نسمعها أو الأكثر شيء انتشارا شو هن يا دكتور؟ هلا أكثر فيروسات نحن كمان فينا نقسمها حسب الفترة الموسمية اللي نحن بنعيشها. هلا بفترة الشتاء أكثر فيروس بيواجهنا هو عبارة عن الإنفلونزا أو أنماط المشابهة للإنفلونزا بسموها البارا إنفلونزا اللي هو بيعمل جائحة تنفسية عبارة عن زكام ورشح يمكن يعمل مرافق له أعراض التهاب قصبات يعني حرارة مع سعال مع تعطيس توعك عام للطفل اللي يساعد على انتشاره أكثر مثلا أطفال المدارس ودور الحضانات ودور الشغلات. الطفل مثلا المرشح اللي قلنا هلا من شوي إذا عطس بغرفة الصف بيكون نشر مليار فيروس بهالغرفة هاي. الأطفال الثانيين اللي عندهم استعداد بيتلقوا هذا الفيروس. في عندنا نمط ثاني كمان بالشتوية بينتشر عند الأطفال كثير نحن بنسميه الريسبيراتوري سينيسيال فيروس أو بالعربي بيقولوا الفيروس التهاب القصيبات الشعرية. هذا بيعمل عند الأطفال إنتان تنفسي سفلي بيعمل بيتظاهر على شكل فرط إفراز قصبي مع تشنج قصبي وبالتالي بيقولوا عنه بالعامية عنا بيقولوا ربو الأطفال. هو نمط فيروسي كمان علاجه كمان إيماها جيدة وسوائل كثيرة وجو نظيف والأمور هذه. بفترة الصيف في عنا فيروس كثير بنشوفه بيعمل جائحة نحن بنصنفه من ضمن الفيروسات المعوية اللي هو في عندك الفيروسات الغدية والفيروس الثاني الأكثر انتشارا منه هو فيروس الروتا أو الروتا فيروس. هذول يعني بالعربي بيقولوا قريب الأمعاء. الطفل بيجي بإسهال مائي غزير جدا شديد. جدا. الطفل يمكن يطلع باليوم أكثر من 20 مرة وبالتالي إذا ما في إيماها جيدة وخاصة بموسم الصيف بيصير عنده تجفاف خلال 24 ساعة وبيعتبر هو السبب الأول للوفيات بالبلدان النامية. فيروس الروتا. في عنا فيروسات ثانية كمان بتنتشر بهالفترة تحت أسماء كثيرة. عنا فيروس الحصبة وشبيهات الحصبة والحصبة الألمانية طبعا لهم طفح مميز بميزهم أعراضهم واضحة ببلشوا بزكام ما فيك تميزوا عن أي إنتان تنفسي إلا بالطرق المخبرية عزل الفيروس. بعد 3-4 أيام بيطلع الطفح النوعي للمرض. ففي عنا مثلا الحصبة الألمانية جدر المي التهاب الكبد الوبائي هدول الفيروسات اللي كمان بتنتشر بجميع المواسم وخاصة بوجود المدارس أو دور الحضانة عند الأطفال. دكتور العوامل المسببة لانتشار الفيروسات يا ترى في إلها عوامل أو ظروف معينة لحتى تنتشر؟ هلا الفيروس مثل ما قلنا يعني هلا أول شيء الفيروسات ليش تتكاثر بسرعة ولهلا ما احنا قدرنا مثلا نعمل لها علاج نوعي حد أو تماما. الفيروس مثل ما ذكرنا بالأول إنه هو بيتركب من حمض نووي RNA. لنفرض عندنا سلسلة RNA عبارة عن 100 حمض أميني موجود السلسلة هي. الحمض الأميني رقم 13 إذا راح صار حمض رقمه 26 وتبع 26 إجا محل 13 صار عندي فيروس جديد قولا وقالبا. تماما. وبالتالي شو في عندك مثلا إذا عندك سلسلة حمض أميني 100 حمض أميني
في إمكانية أنه ينسخ منه كم نوع من أنواع الفيروسات. تمام. وكل واحد بيتميز بصفات وآلية وبائية جديدة. أما اللي بدنا نذكر أكثر الأسباب انتشارا هي التجمعات السكانية، مثلا المناطق السكن العشوائي اللي ما فيها مثلا نظافة صحية. نعم. المدارس اللي مثلا هلا معروف بنظام التربية أنه لازم يكون بكل غرفة مثلا عندك لا يتجاوز عن 17-20 طالب. نعم. نحن بمناطقنا خاصة بهالظروف أحيانا 60-70 طالب بغرفة واحدة. الطفل بيعرف أنه أنا وأنت مثلا قعدنا جنب بعض، عطست يمكن حط إيدي على التمية، أحط منشفة، ما أعطس بوشك. الطفل ما بيعرف القواعد هذول، وبالتالي الطفل المرشح مثلا راح على المدرسة بده يعطي الصف الرفيق انعدم منه بيجي بيعدي اخواته بالمدرسه. بيئه خصبه المناطق اللي بيصير فيها تجمعات خاصه للاطفال، المعسكرات، المخيمات، النازحين، دور المدارس، دون الحواضن، الرعايه، هالشغلات. تماما. دكتور، لو عمليه نمو الفيروس هذا من شوي ذكرت، ولو كمان انه شرحت لنا انه تحدثنا عن عمليه نمو الفيروس وانتشاره بسرعه. تماما. هلا الفيروس مثل ما قلنا هو انه اول شيء بده يلاقي المضيف المناسب له. بمجرد ما فات على المضيف، يعني هي البيئه، ما هيك دكتور؟ الشخص او البيئه؟ الشخص. هلا في عندك مضيف انساني او مضيف حيواني. فات على الجهاز التنفسي لهالفيروس مثلا للمضيف، فورا بيفوت على الخليه الحيه عند الانسان مثلا، وبيبرمج الخليه انه هو يقوم باستنساخ نسخ كبيره من هالفيروس هذا. وبالتالي هالفيروس الوحيد اللي يمكن فات على، طبعا ما بيفوت فيروس وحيد، وما يفوت مئات الملايين من الفيروسات. نعم. إذا كل واحد نسخ منه مئات الملايين صار عندك مليارات من الفيروسات. الطريقة هي تكاثر الفيروس بنسخ الحمض النووي تبعه. تماما. نسخ الحمض النووي كأنك جايب آلة طابعة عم تنسخ، فبيصير عندك أعداد كبيرة جدا، مليارات من الفيروسات. الفئات العمرية، هلا لو حدا سأل من اللي عم يسمع انه اكثر شيء بينصاب بهالفيروسات هن الاطفال مثل ما ذكرت، ولا هن كبار العمر السن؟ يعني احيانا كمان يكون عندهم البنية او المناعة، الجهاز المناعي عندهم ضعيف. هلا بيقولوا لك مثلا في شخص رشحه عبارة عن شوية حرارة خفيفة وتوعك بسيط. هلا نحن بشكل عام إذا بدنا نجي نحكي عن الفيروس وبعد ما حقن للجسم وفات على الجسم، الأعراض السريرية اللي بتظهر فيها الفيروس شو هي؟ حرارة يمكن تكون خفيفة، يمكن تكون قوية، يمكن تتفاوت درجة الحرارة. توعك عام في الجسم مع آلام عضلية بالجسم، سعال وتعطيس، أحيانا إقياء وإسهال وخاصة عند الأطفال. بالإضافة للأعراض الثانية اللي بترافق التهاب الإصابات التنفسية اللي هي عبارة عن السعال، ويمكن مثل ما قلنا بالإصابات المعوية بيصير عندهم كمان إسهال وإقياء. هلا الاعراض او الاطراف العمر، نحن بنقول طرفي العمر، الاطفال الكثير صغار والختياريه بالعمر، هدول اكثريتهم بيتلقوا بينصابوا اكثر وبتظهر عليهم الاعراض اكثر. السبب يمكن لانه جهازهم المناعي بيكون نوعا ما ضعيف. اللي عندهم مشاكل قلبيه، مثلا طفل عنده فتحة بين البطينين، عنده فتحة بين البوزينين، عنده قصور صمام، طفل عامل عملية قلب مفتوح، هذا كمان بيصير عنده هالمشكلة هي. الأطفال اللي بيكون عندهم مشكلة تحسسية بالقصبات، يعني تحسس قصبي أو ربو قصبي، هدول كمان بيتأذوا أكثر من هالفيروس هذا، عرضة أكثر. يعني الأطفال اللي عاملين أو بياخذوا أدوية معالجة كيميائية من أدوية السرطانات، وهدول كمان بيعانوا أكثر من هالموضوع هذا. الأطفال اللي بيكون بيتناولوا أدوية مثبطة للمناعة مثل الكورتيزونات أو مثبطات المناعة لأسباب معينة، مثلا طفل عنده التهاب جلد وعضل بياخذ مثبطات مناعة، عنده ذئبة حمامية عم بياخذ مثبط مناعة، فهدول إذا أجتهم جائحة فيروسية بتأثر عليهم كثير. وبالتالي نحن بنقول أي إنتان فيروسي عند شخص كانت حالته المناعية جيدة، هو سوي، تغذيته كويسة، ما عنده أي مشاكل، هذا بده 48-72 ساعة بس الإكثار من السوائل. السوائل الكثير وخاصة اليانسون. نعم. طبعا اليانسون ليش؟ اليانسون هلا الفيروس بيحب الوسط الحامضي. تماما. يعني إذا فات على الدم وكان الوسط الحمضي هذا بيشجع إنه والله ينسخ أعداد كبيرة من الحمض النووي تبعه، وبالتالي بيتكاثر بشكل هائل. تماما. في الوسط القلوي الفيروس غير قادر على التكاثر، وبالتالي نحن بنقول لهم كثروا يانسون، يصير الوسط عندكم القلوي الدم، وبالتالي الفيروس ما يقدر يسيطر ويعمل ينتشر بالدم كثير. تماما. فنحن بشكل عام بنقول
الإماهة الجيدة، يعني أكثر من السوائل، خاصة السوائل المغلية والمبردة، زورات، زعتر، مليسة، بابونج، عصائر مع عصائر مي. تماما. والراحة التامة، يعني النوم الكثير. تماما. إذا طفل عندك خليه ينام 12-13 ساعة باليوم، أنت كمان ريح حالك. تمام. إذا عندك شغل متعب لا تروح على الشغل هذاك اليوم. الراحة التامة والسوائل الكثيرة، بالإضافة إلى تناول بعض المسكنات. نحن عندنا هون لما بيجينا انتان فيروسي بدك تعطي انتيبيوتيك ومعالجه وتغطيه واسعه، بيكون كلهم ما في مبرر. لانه طبعا شلون بيفسروها الاطباء عنا، يا اخي اجاني مريض اذا حرارته ما راحت خلال يومين بيقولوا والله ابني ما تعافى فبدي اراجع طبيب ثاني. هلا بكل دول العالم اوروبا بيقولوا روحوا شربون مي كثير واعطيهم سيتامول وبس. ما في اي علاج ثاني للجائحات الفيروسيه غير الإماهة، الراحة، ومسكنات الألم بس. تماما. طبعا تعقيبا على كلامك دكتور، تحت الهواء قبل ما نفوت أيضا على الحلقة كنا بموضوع اليانسون، واليانسون هو طبعا من الأعشاب الطبيعية أكيد، وذكرتوا أنتم فائدتها وموضوع التفاصيل كونه مادة قلوية وكذا. فمدى هل الإشاعة اللي هاليومين هلأ بالسوق وبكثير حتى بالوسائل التواصل الاجتماعي ما ضل يانسون بالسوق، يعني هلأ بآخر الحلقة أكيد رح يعطينا كم نصائح دكتور بالنسبة للي حابين مثلا ينصابوا مثلا فرضا إذا انصابوا بقريب أو نزلة برد أو أي شيء، رح يعطينا جملة نصائح. فمثل ما ذكر الدكتور وأغلبية المشاهدين حتى اللي هن ساكنين هلأ بأوروبا أكيد كل الأطباء ما عم يعطوا لا أنتيبيوتيك مضاد حيوي ولا أي شيء، سواء فقط السوائل والراحة ومسكنات خفيفة. أكيد راح نسلط الضوء على هالنقطة. دواء مسكن ألم بيستعملوه هو الأسيتامينوفين أو بيسموه عنا التيمبرا والباراسيتامول. بالضبط. دكتور، العلامات اللي عم تبين على مريض اللي مصاب بالفيروس كتير مرات طبعا نتيجة الخبرة الطبيب مجرد شاف الطفل أو المريض بشخصه سريريا مع الفحوصات المخبرية أيضا، كيف بيبين شو هي العلامات اللي عم تظهر على هذا المريض انه هذا مريض مصاب بفيروس؟ هلا نحن دائما تشخيص الحالات الفيروسية هو تشخيص سريري بحت. تمام. يعني المخبر بيساعدك بوجهك بس سريريا طفل او اي انسان عنده ترفع حروري خفيف، عنده سيلان انفي خاصة عند الاطفال. السيلان ب 99% من الحالات بيكون سيلان مائي عادي، بيترافق مع أعراض وعكة تنفسية مثلا سعال بسيط، خرة، حرارة. الطفل واهن، بميل للنوم، شهيته للأكل خفت كثير. بتفحص بتشوف الفحص السريري عندك احتقان أغشية مخاطية، احتقان قصبات، أي علامات تانية ما في، لا التهاب، لا تقيح بالعم، لا لوزات. فهذا تشخيص سريري. مخبريا إذا بدنا نعمل مثلا تعداد عام بيكون عندي الصيغة انتانية بس على حساب الليمفاويات. الفيروس مرتفع. السي ار بي ما بيكون كثير عالي، بيكون شبه طبيعي. اللي هو طبعا السي ار بي هو او السيرياكتيف بروتين، هو بروتين ارتكاسي موجود بالدم، بيرتفع شدته بالانتان. الحد الطبيعي في رقم طبيعي بيكون الرينج تبعه من 0 ل 5 أو ل 6. كل ما ارتفع هالبروتين كل ما بدل انه في عندي انتان قوي. هلا ببعض الانتانات الجرثوميه يمكن السي ار بي يوصل للمئات. فهذا بيصير بده استشفاء وقبول ومعالجه وريديه لنقدر. بالانتانات الفيروسيه السي ار بي لا يتجاوز 6 7 8 ماكسيمو 10، وبيكون عندك صيغة عادية مع رجحان للليمفاويات. تماما. الشيء الثاني الطفل بس هلا مثلا بالانتانات الجرثومية إذا الطفل نزلت حرارته كمان بيضل الطفل مريض تعبان واهن ما بيقوم. أما بالانتان الفيروسي روح الحرارة الطفل بيرجع لحيويته لنشاطه كما ما فيش. اجت الحرارة صار عنده خمول، روح الحرارة. فالانتانات الفيروسية بمجرد انه الطفل راحت الحرارة بيرجع وضعه السريري نشيط وكأنه ما فيش، بينط وبيلعب وبيركض وبياكل كل شيء. تماما. فبيصفي الانتان الفيروسي تشخيصه بالدرجة الأولى سريري بحت. تماما. وبالإضافة إلى بعض التحاليل البسيطة اللي بتأشر إنه مؤشر مثلا أحيانا طبعا ما بنعمل التحاليل روتينيا إلا إذا في طفل مثلا عنده مثل ما قلنا الأطفال بيكون عندهم استعداد إنه يكون عندهم عامل الخطورة أكثر. الفئات اللي ذكرناها آفات القلب، الآفات المناعية، مثبطي المناعة اللي بيأخذوا أدوية كورتيزونات أو أدوية هرمونية. بالضبط. دكتور، حابب بس أذكر المستمعين إنه هلا عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا، وضيفنا هو الدكتور عبد الرحيم أحمد، اختصاصي بأمراض الأطفال والرضع وحادثي الولادة، وموضوعنا عن
إجمالا عم نحكي عن الفيروسات أو الإنتان الفيروسي. هل هالة الخوف حول الفيروس أو كلمة الفيروس دائما مشان شوي نخففها أيضا، إنه هي ما شيء، هي شغلة بسيطة. كورونا لهون وجت لعند عماد ما راح يصير شيء. إن شاء الله ما رح نلاقي ما على قلب أي حدا منكم شر إن شاء الله. طب دكتور، وصل المريض عندكم بحالة بهالوصف هذا وشخصتوه سريريا، شو العلاج اللي عم تتخذوه؟ شو الإجراءات اللي عم تتخذوها لتعالجوا هذا الطفل أو هذا المريض؟ مثل ما قلنا العلاج هو علاج عرضي. دائما وأبدا ننصح بمخافضات الحرارة. نعم. أفضل الخافضات الحرارة الأسيتامينوفين أو السيتامول. في حالات بترافق مع احتقان بالأغشية المخاطية سعال، فنعطي نحن حالات بلغم مع مضادات الاحتقان مشان نخفف التنفس عند الطفل. إذا في أعراض مرافقة مثلا لأي إنتان ثانوي جرثومي يمكن نضيف أنتيبيوتيك خفيف كمان مضاد له. بس دائما بضل العلاج الأساسي خافضات الحرارة، السوائل الكثير، والراحة التامة بالبيت. طبعا نرجع هون نقطة خطف خلفنا، لأن نحن ذكرنا من شوي إنه مو إنه كل الفيروسات بتعمل جائحات أو بتكون فيروسات قاتلة تماما. في عنا نمط من أنماط الفيروسات اللي كانت طبعا هي كمان في إلى حالات بتكون مميتة، بس كمان بتكون عند فئات عمرية محددة. هلا نحن ذكرنا مرض الحصبة والحصبة الألمانية والجدري المي والنكاف وفيروس التهاب الكبد A وفيروس التهاب الكبد B وفيروس التهاب الكبد C. هدول الحالات العلم استفاد منهم بموضوع التلقيح أو اللقاحات. تماما. يعني هلا نحن مثلا بناخذ يعني فيروس الحصبة بيزرعوه بمستعمرات فيروسية، في استعمارات فيروسية بيزرعوا عدد كبير من الفيروس. كل ما استنسخ الحمض النووي تبعه بيصير قوته المناعية ضعيفة جدا، وبالتالي قدرته على العدوى بتصير ضعيفة جدا. بيحقنوا هالفيروس الضعيف في جسم الإنسان على شكل لقاح، بيصنعوه على شكل لقاح وبيعطوه للطفل. مثلا في أحيانا بيعطوا جرعة، أحيانا بيعطوا جرعتين 3 جرعات تماما. حسب كل الآلية الإمراضية والمناعية للفيروس. مثلا جرعة واحدة من لقاح الحصبة الجسم بيبلش يفوت له فيروس ضعيف جدا من فيروس الميزلز او بيسموه الحصبي. تماما. هالفيروس الضعيف فات على الجسم فورا الجهاز المناعي بيستنفر انه فات عندنا فيروس مواصفاته 1 2 3 بشكل اجسام مضاده لهذا الفيروس. تماما. وبالتالي يصبح الجهاز المناعي ملقم باجسام مضاده لفيروس الحصبي. بيوم من الايام الطفل تعرض لفيروس الحصبي الحقيقي. نعم. اللي اجى لعنده بجرعه قويه. الاضداد هدول الجاهزين فورا بيلقموا هالفيروس وماخذين الشفره وكل شيء متعرفين عليه. حلو كثير. فات هالفيروس على الجسم بتبلش هالاضداد تتفاعل معه وبتصبطه وبتلغيه مفعوله نهائيا. فالطب كمان تطور هلا. نعم. اللقاحات كلها متوفره. مشان هيك نحن كل اللي بيسمعونا اذا عندهم اطفال يلتزموا خاصه ببرنامج التلقيح. بنزعل كثير لما بيجيبوا لنا ولد عمره 2 سنين بيقولوا والله ما اخذت له مره لقاح وما عاد لقحته. لا، غلط هذا. مثل ما قلنا في بالصيف عندنا بس اللقاحات اللي هلا الدولة تقدر تأمنها بالمستوصفات بتشمل اللقاحات اللي نحن بنسميها الأساسية. نعم. يعني لقاح شلل الأطفال اللي هو أكثر اللقاحات اللي مزعجة إذا الطفل صار معه شلل أطفال. أما مثلا والله بدي أخذ الطفل بدي أعطيه مثلا نقطتين بيتموا 3 4 5 زيارات ما بتكلفني غير مشوار الطريق. بالضبط. بيكون حماية الطفل من مرض جدا خطير وهو مرض فيروسي. نعم. اسمه شلل الأطفال. نعم. تمام. في عندي أمراض تانية مثلا اللي هي التهاب الكبد التهاب الكبد B. التهاب الكبد B مرض فيروسي جدا مزعج بيعمل تشمع كبد عند بعض الأشخاص. وبالتالي لا يوجد علاج شافي إلا بزرع الكبد. وعملية زرع الكبد ما نها العملية السهلة جدا اللي نقوم فيها. صح. فإذا 3 جرعات من لقاح الكبد ببرنامج محدد بيوقي الطفل من هالفيروس المزعج. وبالتالي الالتزام باللقاحات. مثلا عندي اللقاح للغدة النكفية اسمه المامبس أو النكاف. هاللقاح هذا اسمه فاريسيلا بنعطيه للطفل جرعة واحدة فقط بيمنع عنه التهاب مرض النكاف. مرض النكاف يمكن يعمل عندي بعقابيل وشغلتين كثير خطرات عند الأطفال. أول شغلة التهاب السحايا الفيروسي اللي يمكن الطفل مشان يفوت على المشفى 7 أيام. نعم. والثاني التهاب الخصية والبربخ اللي يمكن يعمل حالة عقم عند الطفل. وبالتالي نحن بلقاحات بسيطة متوفرة بكل المستوصفات يمكن نحمي أطفالنا من كثير من الأمراض الفيروسية اللي يمكن تكون مهددة لحياتهم، وخاصة مع الأطفال اللي بيكون عندهم مثل ما قلنا مشاكل بتخفف من جهازهم المناعي. اللقاحات متوفرة، الالتزام فيها شيء ضروري. ومثل ما قلنا
يعني شيء مفيد. أكيد هاي كل هالملاحظات كانت حقيقة جدا يعني موضوعية، وطمنا الدكتور أكيد. دكتور طبعا ضمن حديثكم كان قسم من الجواب اللي كان بدنا نسألك إياها أنت جاوبت عليهم، ولكن في بعض الفيروسات دكتور، يعني سؤال بيخطر على بال حدا من المستمعين، انه في بعض الفيروسات تكون معندة على علاج، تكون يعني بمنطقتنا خلينا نقول انه ما فينا نعالجها. هل هناك بعض من الفيروسات انه ما فينا نعالجها او ما في علاج لها؟ هلا كل الفيروسات ما لها علاج، باستثناء الفيروسات اللي يمكن يتعرف على الحمض النووي لها ويتم تصنيع لقاح لها. هلا فيروس لا يوجد العلاج له، نحن بنحسن دفاعات الجسم، بنحسن الإيماعة، بنحسن التغذية، لا يقدر الجسم طبيعيا يخلص من هالفيروس. هلا انه نحن نعطي، هلا مثلا عندنا بعض الحالات اللي بيكون فيها مثلا طفل عنده نقص بمناعته، طفل عنده آفة قلب ولادية، طفل عنده أدوية مثبطة، من هدول نحن بنحط لهم على مضادات فيروسية يسموها الأسيكلوفير أو الفيراميد، وهدول الأدوية المثبطة المضادة للفيروس. بس كمان هدول ما أثبتوا فعاليتهم ضد كل أنواع الفيروسات، يعني ضد أنماط محددة. بتكون كمان بدك تحصلها بالزرع الفيروسي، بتعمل زرع دم وبتشوف إذا متحسي على هالنمط الدوائي ولا لا. أما الفيروس ليس له علاج باستثناء اللقاحات المضادة له. دائما العلاج هو تحسين الحالة العامة للمريض فقط، إيماها، تغذية كويسة، راحة تامة، لا يقدر جسمه يقاوم طبيعيا هذا الفيروس. لأنه نحن اتفقنا من الأول أنه الفيروس بوجود وسط غير مناسب له ما راح يقدر يعيش أكثر من 3-4 أيام. تماما. إذا دكتور حول الفيروس كورونا اللي هلا منتشر حاليا كتير، وهالخوف اللي مشكل العالم كله طبعا، شو فينك تحدثنا عنه، شو فينك تخبرنا عنه؟ هلا فيروس الكورونا هو نمط فيروس حسب الوكالات اللي تحدث عنه انه هو انتشر من نحن بالبدايه ذكرنا انه الفيروسات اللي بتعمل جائحات اللي بتنتقل من مضيف حيواني للانسان. نعم. يعني بده يكون عندها قابليه انتقال من الحيوان للانسان. نعم. فلاقوا بالخفافيش وبالحيوانات الثانية الموجودة عندهم مثلا الجمال والأفاعي، هالفيروسات كانت مستوطنة بهالحيوانات هذول. نعم. وهن كان عندهم عادات غذائية. هلا بشعوب شرق آسيا الصين كل شيء بيتحرك على وجه الأرض بيأكلوه. نعم للأسف. ديدان، خفافيش، شو في يعني نعم. صحن دود بيعبوا دود وبياكلوه. ثقافتهم هيك شعوب شرق آسيا. نعم. التايلاند، الفلبين، أنا رحت على هذيك المناطق بياكلوا الدود وبياكلوا الصراصير وبياكلوا الأفاعي، العقرب بياكلوا أكل عقرب بياكلوا. فنتيجة العادات الغذائية الخاصة بمناطقهم. نعم. هالفيروس هذا استوطن البشر وبلش ينتشر كجائحة بيناتهم. نعم. اللي بيتوفوا هلا أغلبيتهم هدول مثل ما قلنا بيكون أشخاص كثير كبار بالعمر أو أطفال صغار. أشخاص بيكون عندهم وضع مناعي خاص. نعم. الفيروس. أما فيروس كورونا عند شخص سوي ما بيقدر يعمل له شيء نهائيا. نعم. الفيروس هذا طبعا هلا نحن الخوف تبعنا من وين بيجي؟ انه هلا الصين تعتبر دولة رائدة في مجال العلم والتكنولوجيا والشغلات هذول. وعندهم ثقافة واسعة جدا، وبالتالي هن يمكن بهالوعي هذا يقدر يسيطروا على الفيروس. نعم. بس لنفرض هالفيروس انتشر بأفريقيا او بالوطن العربي، بدها تصير كارثة. بالضبط. ففيروس كورونا هو فيروس منشأه حيواني من الخفافيش والأفاعي وانتشر ببني آدم. في هلا نظريات كثيرة عم تقولوا انه اخي الفيروس مو حيواني، وانه امريكا بدها تحارب الصين عن طريق نعم. الحرب هاي، فصنعت لهم هالفيروس هذا وبعثت لهم اياه. كل شيء وارد. دكتور قبل ما نختم لقائنا ببعض النصائح من عندك، في مواطن إيفرباش ممكن سؤال للدكتور، النمو عند الأولاد إلى أي سنة نستطيع معالجته؟ ما بعرف إذا السؤال واضح ولا لا. هلا النمو عند الأطفال يعني دائما نحن بنقول النمو بيستمر عند الأطفال من يوم الولادة لحديت ما تسكر المشاشات، يعني تبدأ مشاشات العظم بالانغلاق، نهاية العظم. هذا الأمر بيختلف حسب الجنس. يعني عند البنات غالبا 16 17 18 ماكسيموم. عند الصبيان يمكن يظل 21. وفي فئات عمرية حسب الوراثة، يعني في أطفال مشاشاتهم بتسكر ب 16 سنة. نعم. وفي أطفال ما بيشكلوا ل 21 سنة. صح. فهذا بيختلف حسب العمر، حسب الجنس، وحسب الوراثة. نعم. البيئة تبعيتهم، البنية تبعيتهم، تغذيتهم، هالأمور هدول. أكيد. دكتور بعض النصائح من ضمن حديثك الشيق والمفيد كان أكيد
استفدنا واستمتعنا بلقائكم. بين قوسين شوية نصائح للربات المنزل باعتباركم طبيب أطفال، لحتى يعني ياخذوا احتياطهم من ناحية موضوع انه والله رحت سويت تحاليل ورحت عند الدكتور والدكتور حكم ابني وقال انه معه فيروس بالدم او جرثومة بالدم. فباعتبار الموضوع هو يعني بيخص الفيروس، شوية نصائح لربات المنزل حول الفيروسات. هلا نحن اول نصيحة للعلاج الفيروسي هي نظافة شخصية. نعم. النظافة الشخصية، نظافة الإيدين، غسل الإيدين بشكل متكرر. نعلم الطفل أنه مثلا إذا عطس يحط محرمة على تمه، ما يشرب بغرض من عند رفيقه، ما يمد إيده على شكله أو أكله مكشوفة. هلا نحن قلنا الفيروسات يمكن تنتقل من إنسان لإنسان، من حيوان لإنسان، ومن المياه الملوثة أو الأطعمة الملوثة كمان. نعم. وبالتالي نحن بنركز أول نقطة وهي المهمة النظافة الشخصية. النظافة الشخصية من نظافة الأيدي لنظافة اللباس لنظافة الأنف لنظافة الأكل اللي بياخده معه على المدرسة. نعود الولد إنه مثلا يبعد عن رفيقه، ما يعطس بوشه، ما يشرب من كاسته، ما يروح يشرب من المي من حنفية التواليت، يفتح نعم. الحنفية ويحط تمه بالحنفية مباشرة. أو يروح على تواليت المدرسة يفتح باب التواليت بإيده، بيكون 100,000 مليار من الجراثيم فيروسات، وبعدين بيسكر سحابه ولا كأنه شيء ما بيغسل إيده. فهي إذن أول شيء ننصح أولادنا بالنظافة الشخصية. الشغلة الثانية إنه نحن نكون واعيين لموضوع الفيروس. ابني مصاب بأي أنتان تنفسي، ما في داعي ابعته على المدرسة، بتصل تليفون مع المدرسة من عندي ابني مريض، ما لازم ابعته على المدرسة، لأنه إذا بعته على المدرسة معناته أنا عديت رفقاته راح يعدوا أخواتهم، وهكذا أنا تعبته كمان. لأنه نحن ببداية العلاج قلنا العلاج راحة، سوائل كثيرة ومسكنات. فأنا هالولد اللي جرب وبعته على المدرسة وبده الولد كتلة من الطاقة، بده يروح الصبح في نشيط، يركض ويلعب وياخذ هواء بارد من تمه ويفتح جاكيت ويزتها، بيكون شوب. ساعتها فورا تحولت معه لذات رئة ولذات خصبات، صار بده علاج أكثر وبده أدوية أكثر. الشيء الثاني الالتزام بموضوع اللقاحات اللي ذكرناها للأطفال. اللقاحات تبع هلا مثلا في عنا اللقاح، ولو انه نحن ما بننصح فيه كثير، بس لبعض الفئات العمرية بننصح فيه، هو لقاح الجريب. لقاح الجريب، أو في لقاحات أحسن منه بنسميها نحن لقاح الرئويات. الأطفال اللي عندهم التهاب قصبات تحسسي ربوي، أطفال اللي عندهم مشاكل قلبية، الأطفال اللي عندهم هدول اللقاحات موسمية نعطيهم إياهم كل أول الشتوية، مشان ابني إذا أجا فيروس يكون عنده استعداد مقاومة يقبل هالشيء هذا. إذا نظافة شخصية، عناية صحية، تغذية سليمة، واللقاحات والالتزام فيها ومروا على صيدليين نجيب دواء من عنا. هذا الأهم. بنهاية اللقاء بتشكر كتير الدكتور عبد الرحيم أحمد، اختصاصي بأمراض الأطفال والرضع وحديثي الولادة، على اللقاء الممتع والشيق والكان مفيد. بنتمنى تكونوا استفدتوا. بنتشكر الكنترول أيضا، زملائي بالكنترول. شكرا كتير لكم دكتور. شكرا لإذاعة بوير، ونتمنى نشوفكم دائما متألقين إن شاء الله. شكرا كتير. لاقونا بالثلاثاء الجاي.